بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا ومرحبا بيكم في حلقة جديدة من حلقات حكيم الأنف والأذن. كالعادة طبعا في بداية الحلقة بفكركم إن مواعيد حلقتنا كل يوم سبت الساعة 5 بعد الظهر. واركوا برضو بمراكزنا، عندنا مركز المهندسين في 85 شارع السودان، وعندنا مركز في الشيخ زايد في توين تاورز على المحور المركزي، إلى جانب طبعا في دمنهور في شارع عبد السلام الشاذلي، والأقصر وأسوان، وكذلك الوادي الجديد في الداخلة. وبرضه بفكركم ان احنا ان شاء الله رايحين الخرطوم في اول الشهر الجاي، شهر 5 ان شاء الله في بدايته كده لغايه دخول رمضان ان شاء الله. هيبقى عندنا زيارات متتاليه اسبوعيا باذن الله في كل المراكز، عشان ندخل رمضان ان شاء الله بقى ايه ونتجه للعباده باذن الله. ان شاء الله حلقتنا النهارده هتكون حلقه مميزه شويه، لان هي عباره عن بنلخص لكم كل حالات اهم 5 حاجات، اهم 5 اعراض، أهم 5 مشاكل في الأنف والأذن والحنجرة. نبدأ أول حالة معانا. خدوا بالكم النهاردة هنفرجكم على فيديوهات، 10 فيديوهات هتتفرجوا عليها على الأقل، فركزوا معانا عشان النهاردة الحلقة مهمة جدا جدا، والحالات اللي جايبينها حالات مهمة جدا جدا. نشوف أول حالة وهي حالة شخير. نشوف كده الحاجة بوسينة ونرجع لكم مرة تاني. ألف سلامة يا حاجة بوسينة. الله يسلمك يا دكتور. ايه شكوتك ايه يا حاجة بوسينة؟ انا ما بنامش بالليل، بيجيني خنقه وانا نايمه بالليل، وبتاع 3-4 مرات اقوم اقعد مش قادره اخد نفسي، زوري تعبني، ما بقدرش ابلع كويس، ساعات يجيني زي زوره في الميه مش قادره ابلع، يعني تعبانه جدا مش قادره. بقالك كام سنة بتشتكي الشكوى دي؟ بتاع 5 سنين. وايه اللي فكرك النهارده؟ الاول انت عندك كام سنة يا حاجة بوسينة؟ 66. انت مش خايفة تعملي العملية وانت عندك 66 سنة؟ لا مش خايفه. خاف من ايه؟ ربنا موجود، وحضرتك يعني ربنا يبارك فيك. ربنا يكرمك. طيب انت ايه اللي فكرك النهارده تعملي العملية؟ والله انا شفت حضرتك في التلفزيون كأنك بتشرح الحالة اللي عندي، كأنك بتكشف عليا ساعتها، فعشان كده رحت متصلة بحضرتك وجاية كشفت، فحضرتك يعني كشفت عليا وكده وقلت لي لازم عملية. نفسك في ايه يتحسن بعد العملية؟ انام كويس واقدر اكل كويس. انا معدتي بتوجعني على طول، بيجيني مغص، معدتي بتوجعني على طول، عندي وجع في معدتي على طول. في وجع في جسمك؟ في وجع في جسمك؟ ايوه. في حرقان في البول؟ ايوه. في وجع في عظمك؟ عظمي كله بيوجعني. بتقومي فايقه الصبح بعد ما تقومي النوم؟ بقوم زوري مقفول تماما. في بلغم في زورك؟ مليان بلغم. مليان. ان شاء الله احنا هنعمل عمليه بتبقى كويسه وتبقى زي الفل ان شاء الله. ربنا يبارك لك يا دكتور. ربنا يخليك. طبعا الحلق بتاعها، سقف الحلقه بتاعها ساقط جدا، يا دوبك لما بتبتدي تقول بتبتدي يترفع، غير كده نازل وقافل، وفي الناحيتين اللوز عندها متضخمه جدا، هتتشال. شوف اهي المنظر ده بالظبط، هتتشال اللوز وهتشال جزء من تجميل لسقف الحلق وتجميل للهاب. ان شاء الله بعد العمليه نشوفها ونشوف الفرق ايه. شفتوا حضراتكم الحاجة بوسينة. الحاجة بوسينة ما شاء الله 70 سنة، ولكن الرسالة أنا عايز أقولها في الفيديو بتاع الحاجة في الفيديو بس يعني تعليم يا جماعة لو سمحتوا، معلش يعني خطأ بسيط. أنا بقول مرة تاني، الحاجة بوسينة الحقيقة اللي أنا عايز أقوله إن هي عندها 70 سنة. الحاجة بوسينة ما شاء الله كانت مقبلة على الحياة. الشخير عندها كان مشكلة، ما قالتش أنا كبيرة في السن، ما قالتش عندي لا ده أنا كبرت، لا ده أنا خلاص، لا، إنما المهم عندنا جدا إن هي كانت جاهزة إن هي تعمل عملية وعايزة تتحسن وعايزة مقبلة على الحياة. طيب لو الفيديو التاني جاهز ممكن نشوفه؟ طيب شوف اتفضل. انا اصورك وانت داخله عشان اشوف بس يعني تعليمي. ربنا يخليك ويبارك فيك يا رب. قولي لي اخبارك ايه؟ الحمد لله. الحمد لله تمام. انا بيبان ان العيان وهو داخل بعرف اخباره ايه. اقعدي بقى استريح. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. طمنيني. الحمد لله كويس. الحمد لله. الحمد لله. كويسه في ايه بقى؟
باخد نفس الحمد لله، بحس بهوا داخل زوري دلوقتي. لا يعني الهوا دخل اخيرا؟ الحمد لله. الحمد لله. يعني ايه الاخبار؟ ها؟ الحمد لله. ايه الحاجات اللي كانت عندك قبل كده؟ البلع وعدم النوم بالليل؟ لا الحمد لله بنام كويس. دلوقتي بقيت تنامي كويس؟ الحمد بقالنا قد ايه لله. عاملين العمليه؟ بقالنا النهارده بتاعي 16 يوم. اسبوعين تقريبا. اسبوع. الحمد لله. كنت منتظره تتحسني كده؟ لا. لا انا بكلمك بجد. لا والله. يعني انت كنت منتظره ان بعد العمليه تتحسني بالمنظر اللي انت فيه دلوقتي؟ لا انا يعني الحمد لله انا مش مصدقه ان انا باخد نفسي. بنام بالليل مستريحه. مفيش اي مشاكل الحمد لله. الحمد لله. بركه في ربنا وفي حضرتك. ربنا يكرمك. يعني 66 سنه ما في يعني الحمد لله. اما حد يقول بعد كده ما تقولي له اعملها حتى لو 70 سنه. ايوه انا كنت خايفه، بقيت اقول الله ده انا عجوزه، ده انا ممكن اموت. الحمد لله. البركه في ايدين حضرتك. ربنا يكرمك. الحمد لله على سلامتك. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. تعالي بقى نطمن على زوجك. طمنيني بابتسامتك الحلوه دي. ربنا يبارك لك. والله احسن الحمد لله. الحمد لله. انا شايف صوتك بقى هادي وبقى احسن. النفس احسن. الحمد لله. مفيش نسبه بين الاول ودلوقتي. معقوله؟ الحمد لله. بعد اسبوعين من العمليه؟ الحمد لله. ايه تاني اتحسن فيكي؟ يعني كنت على طول مش قادره اخد نفسي. لو مشيت حبه كنت اي كرسي يقابلني او اي مكان اقوم قاعده. دلوقتي الحمد لله. يعني انت دلوقتي حتى بعد العمليه الحمد لله حسنت في صحتك؟ الحمد لله. بقيت حاسه انت احسن في صحتك؟ بقيت اقوم، وكنت الاول همدانه وكسلانه بصراحه. لو قمت اعمل اي حاجه ابقى كسلانه مش قادره اعمل اي حاجه. اتخنق واتضايق بسرعه واقوم سايبه الحاجه وقاعده. الحمد لله دلوقتي انا بقوم، انا عايشه لوحدي. بقوم اعمل الحاجه ونفسي يعني ما بحسش ان انا زهقانه ومتضايقه ولا مخنوقه ولا اي حاجه. قولي ايوه ممتاز. يا ده احنا كنا فين؟ احنا كنا فين؟ الدنيا فضيت تماما خالص. وزورك الحمد لله بقى اللوز خلاص خلصت واللهاء مفيش. وابتدينا نشوف الحلق من ورا. قولي تاني اخر مره. بس تمام على سلامتك. ربنا يسلم عمرك. ربنا يصلح ايديك يا رب. ربنا يكرمك ويجعلك كده ذخرا للناس. ربنا يكرمك ويبارك لك في صحتك يا رب. الابتسامه دي عندي بالدنيا والله. بعد ما العيان يعمل عمليه ويجي لي يقول لي الحمد لله كويسه، دي بالدنيا. ربنا يخليك. ربنا يخلي حضرتك. الحمد لله على سلامتك يا ستي. الله يسلمك. ولادك بيقولوا لك ايه بعد العمليه؟ يعني شافوكي هنا حد نام مثلا جنبك؟ ايوه عندي بنتي كانت نايمه معايا على طول اللي جاياني من السفر دي. قالت لي لا يا ماما انا ببقى حاسه بيكي بالليل انت كويسه عن الاول. وبعدين ما كنتيش بتقومي تقعدي ولا حاجه. الحمد لله. كنت وانت قبل العمليه كنت بتقومي تقعدي بالليل كذا مره؟ بالليل على طول كنت ما فيش ثواني واتخنق اقوم قايمه قاعده على الكرسي. ساعتين ثلاثه لما النوم يجي عليا جامد اقوم داخله تاني في السرير انام شويه واقوم قايمه. دلوقتي الحمد لله خلاص. الحمد لله والشكر لله. يلا الحمد لله على سلامتك. الف سلامه. عشان كده دايما بقول عايز تسمع نتيجة العملية تسمعها من المريض ما تسمعهاش من الطبيب. السمع كلنا بنهتم بالسمع الحقيقة للأطفال وللشباب عشان دول أطفال والمستقبل قدامهم وكل الكلام ده. لكن لما يبقى سمع عند حد تقريبا عنده 70-75 سنة ومهم ان هو يسمع وعايز يسمع، مش بقول لكم ان الإقبال على الحياة مهم جدا، وده بيدي حافز للطبيب وحافز مريض نفسه ان هو يتحسن. تعالوا نشوف عيان فلسطيني عنده 75 سنة ما كانش بيسمع قوي. عملنا له نسمع شكوته الاول ونرجع مرة تاني. ازاي بتاعتك؟ الحمد لله. قول لي بقى ايه شكوتك؟ ايه الشكوى بتاعتك؟ ده الود الجميل. ده كويس. لما عايزه تفتح امسك كده تمام. تفتح تمام. بالك قد ايه على كده؟ هو طويل مده طويله، لكن بتفتح وتقفل الاثنين ولا واحده؟ بقطع يا الكردي تفتح تمام. اكتر حاجه اليمين. ايوه كويس. هل عملت فحوصات قبل كده؟ عملت اي حاجه؟ فحوصات سمع؟ اي حاجه من الحاجات دي؟ لا خالص ما عملتش اي فحوصات سمع. لا. طيب تمام. اشوفك كده. طبعا عملنا له قياسات سمع وعملنا له
منظار الانف وخلف الانف عشان نطمن ان مفيش مشاكل لحميه في السن الكبير دون. طلع ان عنده مشكله في السمع فعلا، عنده مشكله ميه ورا الطبله. الميه كانت كتيره قوي وبقى لها فتره طويله وللاسف ما كانتش متشخصه مظبوط. طيب تعالوا نشوف لما عملنا له العمليه، يا ترى دخلناه مستشفى، يا ترى عمل فحوصات، تخدير، كان شكل قلبه ايه؟ كل الحاجات دي الحقيقه عديناها لان العمليه اتعملت تحت بنج موضعي وبجهاز طبعا الراديو. تعالوا نشوف كده العمليه وهو قاعد على الكرسي والتحسن ونرجع لكم مره تاني. سامعني كويس؟ السمع ما تحسنش سنة؟ ها؟ سامع طب انت سامعني كويس؟ طيب ما حسيتش ان السمع فك سنة؟ ان شاء الله الحمد لله ان شاء الله. يعني فك ولا ما فكش؟ ازاي يا اخوي؟ سامع احسن من الاول؟ ان شاء الله الحمد لله. انا ايوه تسمع ده بس خلاص كده، هي الاخبار كده كويس ان شاء الله الحمد لله. ده فرق انت ما كنتش سامعني قبل كده، ده انا حاضر كمان اوطي صوتي شويه سامعني يقول لي وقت اوطي كمان اكتر او اشوشك. لا ده تمام ما شاء الله. ان شاء الله كويس نكتب العمليه يعني ان شاء الله. بس خلصت كده، احنا خلصنا العمليه ما خدتش فضل من ربنا الحمد لله، ما خدتش اكتر من دقيقه بالتوفيق الله. سامعني كويس؟ ايوه احسن من الاول؟ ايوه او اشوشك واشوش. بص هناك بص هناك اسمك ايه؟ عبد الله بن معبد. الحمد لله انا بوشوشه وسامعني الحمد لله. في دم؟ ما انا بسألك يمكن انا مفيش دم ولا بشوفش. لا الناس تعرف ايه الاخبار؟ كويس كله تمام الحمد لله. خدوا بالكم العيان عمره ما هيقول سامع وما يكونش سامع، ولا عمره ما هيقول حتى لو سامع نص نص هيقول لي مش سامع، لكن لما يبقى سامع مظبوط قوي ساعتها بس بيقول انا سامع. طيب ندخل على الحالة الثالثة طبعا، حالة المشاكل الحاجز الأنفي. وما أدراك ما الحاجز الأنفي ومشاكله، سواء كان للكبار أو للصغيرين، سواء كان بصداع، بسدة أنف، بمخاط، بريحة وحشة، بخنفان، قول زي ما تقول. أنا هخلي العيان اللي معانا النهاردة تتكلم هي ووالدتها. يا ترى الفيديو جاهز؟ نشوف الفيديو ونرجع مرة تاني. سني 13 سنة، ساكنة في دمنهور. مناخيري مكتومة يعني بقالها تقريبا 4 سنين. بتوجعني قوي، وكمان زمايلي ملاحظين ان صوتي يعني مكتوم ومخنفة كده، وورمة مناخيري كمان، وبيجيلي صداع وفي بلغم، بيجيلي صداع جامد خالص وفي بلغم وفي زوري وريحة وحشة، ما ببقاش عارفة اتنفس منها، يعني ما ببقاش عارفة امشي كويس، يعني كأنها بتديني خلل في جسمي. ايوه هي تعبانه بقالها اكتر من 4 سنين، واحنا كشفنا عند الدكتور الوحيد اللي عرفها الدكتور هشام، وقال ان هي عندها عمليه. احنا كل الدكاتره قالوا لنا حساسيه والعلاج خدناه وما عملتش اي نتيجه، لكن الحمد لله ربنا عطرنا بالدكتور هشام وقال انها عندها عمليه. فاحنا جينا في مصر يعني اللي هو عندها الحجاب الحاجز تعبان، وعم مغير كل حاجه في حياتها، مخنوقه ومكتومه وصداع على طول تعبانه. فالحمد لله ربنا عطرنا بالدكتور واحنا هنعمل العمليه، ويا رب ادعوا لنا كده ان شاء الله ربنا يشفيها كده بامر الله. ده اللي مزهجاني في التعب ده ان هي ريحه نفسها بقت انا الحقيقه انا كنت عايز اقول لحضراتكم على حاجه مهمه جدا. خدوا بالكم بس العيان قبل وبعد العمليه. قبل العمليه خدوا بالكم من ملامح وشه، طريقه كلامه، يعني عايز اقول ايه، قد ايه هو عبوس في وشه، قد ايه هو مكشر، قد ايه هو مش مقبل على الحياه، قد ايه هو محبط، قد ايه مش عايز يتكلم. لكن من اول ما بيدخل زي كده الحاجه ابو سينا صورتها وهي داخله من الباب بيبان على طول الابتسامه
والضحكه، لان فعلا الدنيا بتتغير. طب هو السؤال، هل الاء اللي عندها 14 سنه وعندها مشكله الحاجز الانفي وعندها بكل المشاكل اللي هي كانت بقى لها 4 5 سنين، البنت صغيره جدا يعني بيبقى عندها 14 سنه 4 5 سنين من حياتها ضايعين في صداع وفي سدة انف ومخاط وريحه وحشه وخنفان وكل الكلام ده، يا ترى هل بعد ما عملنا لها عمليه الحاجز الانفي وهل العمليه بترجع زي ما الناس بتقول والعمليه بتفشل زي ما الناس بتقول وما تعملوش الحاجز الاحسن العمليه، كل الكلام ده هل يا ترى الكلام ده حقيقه؟ وهل العيان بيتحسن فعلا زي ما بنقول له وزي ما احنا بنبقى متوقعين؟ نشوف الاء كده بعد العمليه ونرجع مره تاني. بسم الله الرحمن الرحيم. انا ام علاء سعيد. عملنا العمليه يعني في مستشفى المروه في القاهره عند الدكتور هشام، وبشكر ربي شكر ما بعد شكر على اللي بنتي شافته، بعد العذاب اللي بنتي شافته والكتمه والخنجه اللي كانت فيها، وانا كمان كنت متعذبه معاها. الحمد لله احنا كنا في كابوس وربنا نجانا بالدكتور هشام. الحمد لله ربنا وفقنا بيه، هو شخصنا الاول صح وبعد كده عمل العمليه صح. بنتي من ثالث يوم والحمد لله النفس تعدل بطريقه خطيره، وانا بشكر ربنا الاول، بشكر الدكتور هشام. بنتي اتغيرت سلوكها واتغير نفسها، كانت بيجيلها نهجه في صدرها كده وكنت بقول حاله نفسيه، بس الحمد لله دلوقتي كل ده راح. وحاجات ياما اكتشفتها بعد ما خلصنا العمليه وارتحت، حاجات ياما اكتشفتها ان هي كانت بسبب العمليه. حاجات ايه بقى؟ طمنيني كده، قولي. كتمه في صدرها يا دكتور وتعيط. دلوقتي خلاص ده كله راح، الكتمه وريحه النفس وكانت تيجي من بره اقل حاجه تعباها، كل حاجه تعباها، مش مستحمله اخوها، مش مستحمله كلام مني، تيجي ماما ومكتومه ماما مش مستحمله. دلوقتي راحت الدرس امبارح الحمد لله مع اننا لسه 15 يوم بس، لكن ارتاحت بطريقه فظيعه. الحمد لله الحمد لله يا دكتور. وبعد ده كله انا بشكر الدكتور ربنا مش عايز اي حاجه غير ان اشوفها مرتاحه. الحمد لله. فانا بشكر الدكتور هشام شكر فظيع، مش قادره اقول. قولي اشكري ربنا اولا واخيرا. الحمد لله يا دكتور عشان الشفاء ده بتاع ربنا. بس برضو يا دكتور احنا لفينا بقى كتير والدكاتره كلها قالوا لنا حساسيات، دفعات حساسيه، ده برضو يعني حضرتك ليك فضل. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله سلامتك يا آلاء. سمعيني صوتك المره اللي فاتت كان صوتك عايز خالص خالص خالص. ها تضحكي اهو زي القمر اهو. طمنيني قولي بقى. الحمد لله انا بقيت حتى النوم انا بقيت انام وقت اكتر. ايه ده صوتك حلو خالص. فين الخمسه بتاعت زمان يا آلاء؟ لا خلاص. كانوا بيقولوا عليا انا اللي كنفه طلع العيب من مناخيري مش مني. كانوا بيقولوا ايه؟ كانوا بيقولوا عليا كنفه بس طلع العيب مش مني. الحمد لله. ده صوتك حلو اهو، الكلام طالع حلو منك. طمنيني اخبارك ايه؟ الحمد لله كويسه، يعني كل حاجه اتغيرت، النفس بيطلع عادي، يعني كل حاجة فيه اتغيرت من بعد ما مسكت الفتيل وتاني يوم قمت من بعد الفتيل حسيت كل حاجة اتغيرت والنفس بيطلع ومفيش. الحمد لله يا دكتور. ايه رأيك في صوتها دلوقتي؟ صوتها انا كنت بقول يا بنتي وانت بتاكلي الكلام دلوقتي انا كنت ظلمها مش اعرف، لان الدكاتره كلها قالوا لنا ده حساسيه وبدي في علاج حساسيه. هو اللي حصل فعلا قال لي ده حساسيه ودي في علاج، وبنتي برضه اللي فيه، بس الحمد لله اتغيرت. انا حاسه ان قلبي طاير من الفرح، والله العظيم بقول بجد انا قلبي طاير من كتر ما بنتي بنام جنبها بالليل بلاقيها اتغيرت، صوتها ونفسها النفس طالع من مناخيرها بتعوض كل الايام اللي فاتت. الحمد لله. بتقول لي يا ماما انا بقيت هنا ما كنتش بنام اصبح الصبح اخد نفسي من صدري. الحمد لله يا دكتور. الحمد لله سلامتك يا آلاء. عايزه تقولي ايه تاني؟ عاوز اشكر حضرتك خالص، يعني الحمد شكر لله يا ولاء اولا واخيرا. بشكر ربنا. وطبعا حضرتك عملت معايا مجهود جامد جدا، مش عارفه يعني هو غير الحياه. وإن كان هناك فضل الحقيقة فالفضل لله أولا وأخيرا. طبعا مش هينفع نعدي ال5 حالات المهمين النهاردة إلا لما نتكلم عن اللوز واللحمية ومشاكلها. طب تخيلوا لما نتكلم عن اللوز واللحمية مش هنتكلم عن اللوز خالص ونتكلم عن اللحمية بس. طبعا ناس كتير تقول لي لا ده اللوز مهمة جدا يا دكتور هشام. طبعا اللوز مهمة ما قلناش حاجة، ولكن الحالة اللي جايبها النهاردة حالة لحمية كانت عاملة اللوز قبل كده، ولكن لمشاكل سواء كانت عملتهاش أو سواء كانت بقى أي حاجة تاني ما اتعملتش. تعالوا نشوف الأول شكوى الأم شكلها عامل إزاي، وبعد كده نتفرج عليها بعد ما عملنا العملية. دي
انا عملته عنده 5 سنين، عملت له اللحميه من هو عنده 3 سنين، من هو عنده 3 سنين. عملت له في تبع التامين الصحي في اكتوبر. دكتور قعدنا على تاني لما كوني كنت حامل بفوقته ما حصلش نصيب بسبب برضه الدوخه اللي انا دكتور رايح جاي رايح جاي ويرجعوني على القهوه سبب. فين برضه لما زقيت واديت فلوس وعملت عشان خاطر ايه؟ عشان خاطر ادخله عمل اللحميه واللوز برضه ما كملش شهر واللحميه اتعرضت تاني بل افضل المكان من الاول. مع ان الدكتور ولا قال لي ده اللحميه ايه كبيره. رحت قعدت بقى عندي بقى من ساعتها قلت اكشف عليه تاني عند دكتور خصوصي. كشفت عند دكتور خصوصي ولفيت الهرم كلها وزغلول وكله. ما فيش كل اللي يديني علاج واللي يديني ده حساسيه ومش حساسيه لغايه ما لقيت العمليه عنده بخنقه ما بينامش بالليل. قلت 100 مره بيتقلب بالليل ما بينامش. فضل الحاله عنده مستمره كده لغايه لما عملت معاه في سمعه اللي هو ما بيبقاش بيركز. يعني تفضل تنده عليه ما بيركزش تايه على طول يبص على البتاع تايه على التلفزيون. وبقى حته بالليله دي اللي والله العظيم لو اي حد غريب يبقى نايم او رحت بيه عند ضيوف ونايم الضيوف نفسها بتبقى بيصعب عليهم من كتر الحاله بتاعته. لو قلت يعني اخته اللي هي اخته ما بتحبش بتنام جنبه من كتر صوته. هو الخلق يا حبيبي بيصحى من النوم زوره وضع ويقول لي مصدع وعلى طول عنده الكحه عنده فمش لاقي حل. رحت والله ما فيش دكتور عايز يقول لي هو انا ابني يعني هيرتاح ازاي في النوم بتاعه. انا مش طالبه بس هو يرتاح والله العظيم ما طالبه ان هو يرتاح بس في النوم لا اكتر مش اكتر من اي حاجه. بعد ما دخته كنت قبل ما اجي الدكتور هشام بالصدفه نازله عند ماما تحت ولقيت الدكتور هشام على التلفزيون. فسبحان الله والله شيء اهمني كده ان انا اخد التليفون مع اني كنت حد عند الدكتور اروح له في بنفس اليوم بس شيء يلاقي كده قلت اروح للدكتور هشام. جوزي جه حجزته وجيت للدكتور هشام. الدكتور هشام قعد ربع ساعه يحاول يشوف اللحميه لغايه لما وصل لحجم اللحميه بالفظيعه سد مناخيره نهائي وعمل له ضغط وزن قال لي عنده ميه على ودان عشان سد السمع وصح كل اللي قاله صح. انا ابني بيحس بيه قدامه حقن يومين وسبحان الله من اول شهر والله العظيم نام ارتاح يعني لو جزء من اول ما خد الحقن لغايه لما اداني ميعاد ثاني يوم عشان خاطر يحدد لي العمليه واداني ميعاد ان انا هعمل العمليه بكره ان شاء الله. وبصراحه والله يعني كتر خير ما فيش دكتور هيستحمل والله ابني يعني قعد اكتر من نص ساعه يشوف المنظار وابني تعبه في المنظار وغير المنظار كام مره لغايه لما يوصل للحجم اللحميه عشان خاطر يعملها له ما تجيبش عليه تاني. يعني بصراحه والله العظيم يعني انا نفسي يعني وكده مفيش يا دكتور مفيش ما بيقدرش يسد لا خالص نهائي مفيش خالص. يا رب بس يعني يجي على ايدك الشفاء دي خلينا زي اي طفل طبيعي. يا رب يا دكتور. ده طبعا عمر كان عنده تقريبا 2.5 سنين. الولد ما شاء الله احنا عاملين له العمليه بقالنا تقريبا مش اقل من 3-4 سنين. بيجي لي لغايه النهارده ولا ردت عليه اللحميه تاني ولا اي حاجه وما شاء الله عليه لغايه النهارده. تعالوا نشوفوا بعد العمليه الحقيقه شكله عامل ازاي وكلام امه شكله عامل ازاي والولد وهو نايم كمان شكله عامل ازاي. نشوف الفيديو ونرجع مره تاني. والله ربنا يكرمك الحمد لله فضل من ربنا. ربنا يكرمك. الولد نايم ما شاء الله هادي مفيش صوت الحمد لله. بقى عاملين العمليه بقى لنا قد ايه كده؟ بالظبط كده اسبوع ان شاء الله. اسبوع ان شاء الله. اسبوع بقى لنا اسبوع تقريبا ان شاء الله. مش كده 5 ايام ما شاء الله. الولد نايم وهادي. اخبار سمعه ايه؟ بفضل الله تمام بفضل ربنا الحمد لله تمام 100. انا عملت له يعني زي ما اختبار كده مشيته لاخر الشارع وناديت عليه بصوت واطي شويه سمعني ما شاء الله. دلوقتي بوطي له الموبايل بالدرجه ان ما تسمعش بقى لازم تحطه على ودانك. هو ما شاء الله حاطه على ودانه وبيغني مع او بيرصد ايه الكلمات الحمد لله. الحمد لله. حتى لما
الحمد لله ما شاء الله الحمد لله. من غير خنق، حتى لو بيطلع صوت يعني بيطلعه بس نايم وقافل بقه تماما وهادي. ربنا ربي غير المرض خالص. طمنيني بقى اخبار الولد ايه؟ الحمد لله والله العظيم مش عايزه اقول لك يعني في 5 ايام حققتهم لي بقالي 2 بسعى الرقم مش كده. الله العظيم وفضل من ربنا اول رسول من كاتب الحمد لله. انت داخله عليا بتضحكي وبقى انا بدعي لك والله العظيم 3 بدعي لك. انا قعدت الدكتور اللي قلت له الحمد لله بدعي لك كل فضل. ماما والله كانت طمنيني هو بس اخباره الحمد لله نايم كويس. الحمد لله كويس الحمد لله. وحتى الاول ما كانش بياكل الا بالضرب. هو قطش هو كويس يعني ممكن ياكل بدل الطاقه ممكن ياكلها ان شاء الله. السمع اخباره ايه؟ احنا رحنا عمليه انابيب في الودن طبعا كل حاجه قد كده الحمد لله. هي حالته النفسيه كمان حته السمع وحته مناخيره ونومه ده يعني مش هي حالته النفسيه. بصوا اللي كانت ما بتعرفش تنام من ده ما بيقولش الا دول ما شاء الله من كتر النوم الحمد لله. الاول من كتر خنق كان بيعمل بالايديه ويرقص عشان خاطر ما يستيقظ الخنقه. دلوقتي الحمد لله غطي وشه وهو نايم كده. الحمد لله لما سموا بقه وقال لي بابا يا ماما دي بعد عمليه بيوم او يومين قال لي بصي انا الحمد لله بصي والله العظيم دلوقتي هو فرحان من الاول كان غش مفيش نفس حبيبه خالص. حتى يجي ياكل مفيش خالص. دلوقتي يقول لي بصي يا ماما بصي والله العظيم 3 ده فضل من ربنا سبحانه وتعالى. ربنا وصلي ده ربنا وادعي لك والله كل ربنا يا رب يكفيك الطريق ويشفيك يا رب. الحمد لله وياكل ويشرب. لا انا اقول لك والله العظيم يعني والله العظيم 3 لغايه ما يكبر. وانا طبعا مش هينفع نعدي اهم 5 حالات في الانف والاذن الا لما نتكلم على الوش ومشاكله وعملياته. ومعانا حاله وش طبعا بقى لها فتره طويله جدا ودانها بتوش برضه 4-5 سنين وش في ودانها. عملنا لها العمليه. تعالوا نشوفها جوه اوضه العمليات قبل العمليه بثواني ونرجع مره تاني. انا بقالي 4 سنين تعبانه. لفت كتير في أسوان في القاهرة. أنا جيت أكتر من مرة. كل واحد يقول لي عندك انزلاق غضروفي ضيق تعب الأنيميا. أكتر حاجة بتتعبكي إيه؟ الدوخة ووجع المخ من ورا. الوش تعالجت عند دكاترة كتير. أخدت 6-7 شهور عند دكتور مخ وأعصاب. أكتر حاجة بتتعبكي إيه دلوقتي؟ ودني الوش اللي في ودني ما بيروحش خالص؟ لا ما بيغسلش اصلا. نهار وليل؟ ليل ونهار. كم سنة على كده؟ 4 سنين 5 سنين. يعني نفسك الوش يروح وتسمعك كويسة؟ ان شاء الله. خلاص قولي يا رب تاني. يا رب ان شاء الله. طيب هننيمك بقى وبعد كده ايه نعمل لك العملية وان شاء الله خير بإذن الله. ان شاء الله. زعلانة ليك كده ومكشرة خايفة؟ لا ها؟ لا ماشي يلا قول ان شاء الله باذن الله خير. ان شاء الله باذن الله ان شاء الله. تكون بالسلامه ان شاء الله. ان شاء الله ربنا يشفيك. طبعا مشكله الوش مشكله طبعا من المشاكل البايخه جدا لكل العيانين. عشان كده احنا دايما بنقول الكشف مهم جدا والفحوصات عشان نعرف سبب الوش ايه، عشان نعرف العلاج. هل علاج ادويه؟ هل علاج عمليه؟ هل في اي نوع؟ هل علاج حقن؟ الحقيقه يعني اشكال كتير جدا من علاج للوش. تعالوا نشوف البنت اللي معانا بعد ما عملت العمليه. عملنا لها طبعا عمليه انابيب مستديمه وشفطنا لها الميه من ودانها. تعالوا نشوف حالتها بعد العمليه اخبارها ايه. انا ايمان بتاعت اسوان. كنت عامله عمليه انابيب عند الدكتور هشام. عاملاها من قد ايه يا ايمان؟ عاملاها من 2 شهرين بالظبط. دلوقتي الحمد لله ولا بحس ولا بدوخ ولا بترجيع ولا باي حاجه من اللي كنت بحسها فيها. واشكر الدكتور هشام. السمع عامل ايه؟ طمنيني. انت فاكره انت اخر مره قلتي لي السمع كان ايوه في كلام كتير بيصير مني دلوقتي؟ ده بعد العمليه باسبوع كده قلتي لي ان السمع اتحسن كام؟ 70-80%. دلوقتي قولي لي بعد شهرين بقى. لا الحمد لله خالص بقيت اسمع كويس. نسبة سمعك كام؟ قولي لي نسبة سمعك كام النهارده؟ الحمد لله 100%. الحمد لله. الحمد لله. هل في ودن بتعباكي عن الثانية؟ في ودن مضايقاكي؟ لا والله الاثنين زي بعضهم الحمد لله. كنت بتعب كتير وكنت ضغط كتير بس الحمد لله دلوقتي ما بحسش بأي حاجة. الحمد لله. حافظي على ودانك الحمد لله وانا شايفك زي الفل ما شاء الله. الحمد لله. شكرا. تمام؟ شكرا دكتور هشام. بارك الله فيك. ألف سلامة عليك. الله يسلمك.
الحقيقه ابتسامه ما بعد العمليه دي تساوي عندي الدنيا وما فيها. الحقيقه ابتسامه العيان ورضاه عن العمليه يعني، ولو قلنا كمان فوق دول دعوه ولا دعوتين يعني، هم دول الحقيقه اللي الواحد بايه زي ما بيقولوا بيفوز بيهم بعد العمليه. الحقيقه طبعا زي ما انا قلنا النهارده حلقتنا النهارده كلها حالات وفيديوهات، ويا رب يا رب تكون عجبتكم ان شاء الله. وفي النهايه دايما بنقول بفكركم مره تاني بمواعيد حلقاتنا اسبوعيا كل يوم سبت الساعه 5 بعد الظهر. بفكركم بمراكزنا، المركز الرئيسي في 85 شارع السودان المهندسين، والمركز اللي في الشيخ زايد على المحور المركزي في توين تاورز، الى جانب طبعا المحافظات اللي بنروحها تقريبا زيارات شهريه منتظمه في دمنهور وفي الأقصر وفي أسوان وفي الوادي الجديد. وإن شاء الله هنبدأ زياراتنا من أول شهر 5 لغاية الأسبوع اللي قبل رمضان على طول إن شاء الله. دائما زي ما بنقول اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، مع تحياتي حكيم الأنف والأذن دكتور هشام إبراهيم. ah